بس هنا برضه عشان تبقى فاهم الاعانه برضه نقطه تانية برضه. وانت بتطلب الاعانه لازم تبقى فاهم انت بتطلبها بافتقار، والحاجه التانية لازم انت تقدم على الفعل. يعني لو انت متخيل ان الاعانه معناها ان انا بطلب الاعانه بس انا اقعد على الكرسي كده والاقي نفسي ايه، مره واحده نفسي بتهف كده، مره واحده بتسحبني كده غصب عني، تقول لي يا ولا يلا نروح نذاكر، اقول لها لا مش قادر، تقول لي اسكت اسكت يلا نروح نذاكر، فاقول لها طب يلا، اصل انا دماغي مصدعه، تقول لي بص اقرا كده المعلومه دخلت اهو يلا الاعانه حصل. لا انت كده عايش معانا في سبيس تون، عايش معانا في سبيس تون، مش عايش معانا في الواقع، في الحياه اللي احنا عايشينها. عشان تتحقق باذن الله هي كل حاجه بالمشيئه، بس هنقول الاسباب. الاعانه فانت بتعمل حاجتين، الافتقار ثم الخطوه اللي انت تعمل، وانت بتعمل بترجو، مش اللي انا استعين فانا هفضل قاعد كده والاعانه هي اللي هتنزل عليا مره واحده هيحصل معجزه. لان ده احنا دايما يا جماعه احنا عندنا مشكله ان احنا دايما نعتقد ان احنا لازم يحصل معانا معجزات، فلازم يحصل لي معجزه. معجزه ازاي؟ مره واحده ما بقاش بستثقل الصلاه، مره واحده ادعو دعاء معين ينزل عليا حب الصلاه، ابقى بعشق الصلاه. يا سلام، ابقى مستني الفجر يأذن كده عشان اصلي في المسجد. قلبي انت واهم مسكين، مش عايش معانا في الواقع. مفيش معجزات، المعجزات ما بقتش موجوده. الاصل ان انت حتى لو انت دعيت ربنا ولجأت اليه، ان انت لازم تاخد الخطوه، تفضل تدوس على نفسك وتقاومها، ده لازم يحصل. اما لو انت معتقد ان الاستعانه ان انا كل اللي انا هعمله ان انا هدعي، ما خلاص ما كنا كان كل حاجه اتغيرت. كان كل حاجه اتغيرت في الحياه، صح ولا مش صح؟ مش كان كل حاجه اتغيرت؟ كان كل واحد هيعمل ايه؟ هيخش الاوضه عنده يفضل ساعه، يا عم مش 10 دقائق، ساعه يطلب الاستعانه والغنى والتوفيق وكل حاجه، صح؟ والمدد ينزل من السماء وكل حاجه تتغير. لكن هل ده حصل مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ يعني هل ده حصل مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم النهارده ليه يروح للطائف وكان اهل الطائف جالهم معلومات من المشركين ان النبي صلى الله عليه وسلم قادم، فجعلوا الصبيه وسفهاء القوم في انتظار النبي صلى الله عليه وسلم علشان بس ايه؟ يرشقوه بالحجاره ويسبونه صلى الله عليه وسلم. الشاهد في الموضوع، انا مشكلتي يعني القصه انت عارفها. لا هو انا سؤالي دايما الواحد بيفكر في نقطه، هو ليه الدين ما كانش نصر بسهوله؟ يعني ليه النبي صلى الله عليه وسلم يروح صلى الله عليه وسلم كما ويعود كما ذهب؟ يعني مفيش حاجه حصلت، واهل الطائف ما وقفوش وصفوا، ما اسلموش. طب ما احنا ضيعنا وقت على الفاضي، طب ما فرهدنا، ما كان الله سبحانه وتعالى اعلمه ويعلم الغيب، هو الذي كتب سبحانه وكل شيء مكتوب. الله يخبر النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد لا تذهب فلن يؤمن بك احد. خلاص بسرعه، هي حلوه على الاقل وجهني في الحته اللي اروح. مش كده، انت بس اللي معتقد عشان لسه انت ما عشتش في خبره الحياه وفي خضم هذه الحياه البائسه، فكده ان هي ايه؟ مجرد ما نرفع ايدينا يا رب اعمل لي كذا خلاص لازم يحصل لي كذا. لا، وانت بتدعو بيقين، بس في نفس الوقت انت بتتلبس بالسعي. شان الله حينما ينظر اليك يجدك ايه؟ عبدا مطيعا، عبدا مثابرا، عبدا فعالا. انت مش بطال، انت مش متواكل، لا انت مش عيل بطال، لا انت بتبذل. فوانت بتدعو بتبذل، فوانت بتظهر افتقارك بتدوس، وانت بتظهر ضعفك بتعمل اللي عليك. فالله حينما ينظر اليك يجدك ايه؟ مش بطال، مش عواطلي، مش عيل متواكل، مش عبد متواكل. يجدك ايه؟ سبحانه، يجدك مثابرا خاضعا مثابرا. المعنيين دول يا جماعه، المعنيين دول كلمه سر في الحياه، والله كلمه سر في الحياه. خاضعا مثابرا، ذليلا حينما تناجيه، في نفس الوقت قويا في فعل الشيء، وانت بتعمله بقوه، بس وانت بتناجي من جواك وانت بتكلم ربنا تظهر الذل والضعف والعوز والحاجه.